غادي نمشيو لمركز التحقيقات الفيدرالي. كتبان لينا فيرونا والصديق ديالها اللي اسمه وايلي كيقلبوا على المعلومات على ادم في قاعدة البيانات، الله يجبروا شي حاجة، ولكن ما جبروا حتى حاجة على ادم. وهنا اكتشفت فيرونا بلي ادم كان خدام في العسكر قبل وكيخدم مع منظمة سرية. هنا اكتشفوا بلي البوليس لقاو الجثة ديال جراند في البحر ومشاو كيطيروا تما للبحر، وتصدموا ملي شافوا الجثة ديال جراند والصباع ديالو مقطوعة. جا الليل وكان ادم جالس في طوموبيلته، وجات واحد الطوموبيله من وراه وضرباتو، ونزلت من الطوموبيله واحد خيتي من منظمة مربي النحل اسمها اندريس، وهو يبدا الحرب بينها وبين ادم، ما كاين غير عطيني نعطيك الله يعطيك الصحة. وهي تجي واحد الطوموبيله ديال البوليس عندهم وهي تضربها اندريس وفرقعاتها حتى ماتوا اللي فيها كاملين. هنا ادم تعصب، هو يعطي قاتله ديال عصا اندريس، قال لي انت باقي ما كتعرفيش القراية علاش تساوي. اندريس تعصبت ومشات جبدات داك المدفع اللي عندها في الطوموبيل وبدات كتضرب حتى رونات اتجاه كامل اللي حداها. هنا ادم رمى عليها واحد اللعيبة ديال العسل وشعل فيها العافية.